جايز كيفكم حالكم اليوم؟ أديكم في شي مرة يضحك. هون عملت في مقلب هذه القناة. المهم وأنا صدقت خلاص استني شوف ننزل حتى نصدقني. أنا كنت ماشي الكتاب المسجي بس انتي ما زلت تبكي، بس انتي ما تتكلمي معي. والله قد يبكي، كنت زعلان وقلبي ما قدرت أتحمل. كنت جالسة أفكر فيك وأقول يا ريتني ما تكلمت معه وطلع مقلب. هوني نسيت مني ضياء، شفتيني كتبت لي هون خليها مترجمة. كسرت لي قلبي حقيقة. مدري هيك قلبي كان يضع هيك يعني. المهم خلينا نكمل. هيك بس كانت تتكلم معي وأنا قلت لها خلاص، وأنت ما كنت تتكلمي معي لي هيك. رحت أتكلم معها ورجعت حكيتك عملت هذا اللي كنت طفشانة ما لقيت معي نتكلم. كبار ما تعتذر لك استني وجهك. أنا حرام وأنا هون الألف ما لقيت أحد. حرام وأنا مالي خاينتك قلبي. لو تعرفي نزلت هذيك فيديو وقلت تتابعني اشتراك على تيك توك. المهم أنا عندي قناة تيك توك روحوا شوفوها اسمها نسيت. المهم نخلي يلا وين ادخل على قناتي يلا استنى نعكس نادي. يلا وين الفيديوهات ما كنت أدري ما قلت ليش. حرام عليك والله أقسم ما قلتك هيك بقى. هاديك هون قلت كمان كذا ونكتزلها بسبب الكذب. فجأة تركتني خلاص ما تتكلم معي ما حرد عليك. هوني مرتبطي وكمان كتبت لي يا أبوي يقول واحد بكام عطشان ويا تانيكم شغل سؤال يا ماما هون استني شوف طريق وهون كتبت لها قلت لها راح تشوفي شو راح تسوي. راح تشوفي هذا فيديو عن الصالون. عملت قصة صورتها هيك وبعدها عملت فيديو. يمكن هذا لا وهذي هذي قلت لي نور تكويلات وين. طيب ليش يا نور حطيت المجيات المفضلة عشان التكوين ولا تعتذرين؟ شكرا العفو حبة نقدر أصلا عملت صدقت صديقاتي المفضلات كتير في اليوتيوب عشان صديقتي حلوين. المرتبة الأولى اسمها جد شوي لولي عليك يا لولي، وهدول كلهم وجيت يحبوا معي وجي قدما كنت متفنان خلينا موتيفني. اشتركتي ماذا الترجمة بس الجزائر ما دولة. سوري ما فهم كوري. ليش يترجمون الجزائر الردود من مسنجرز. يلا خلاص يا لولي أقول لك أعطيك رسالة أني يعني سامحتك وما أحتاج عشان المهم خلاص ما تنسوا اللايك الشير والسبسكرايب.